Diggy diggy bum bum. You got me like crazy, that you calling me. Ooh, احنا نشتاق. ايه، وبعدين؟ احنا نسهر. اي، ما تنام، منو لازمك؟ احنا نتعب. تمدد حتى ترتاح. هاي احنا. اي ندري، شبينا يابا؟ احنا زمايل، صار لك ساعة تقول احنا واحنا، ندري. زين، انتم شو اخباركم؟ زينين الحمد لله، انت شلونك؟ قاعد تسهرون على مودنا؟ والله ولا اسهر، بالعشرة اني نايم، الله وكيلك. تفكرون بينا مثل ما نفكر بيكم؟ لا لا، طبعا ما نفكر بيك. تدخلون بالخطأ على صفحتنا؟ لا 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 لا. تشوفون احنا ايش قاعد ننشر ونقصدكم بالنشر هذا؟ وانا شو علي بيك؟ ايش تنشر انشر، شو اسوي لك؟ قاعد تشتاقون مثل ما نشتاق لكم؟ يا معود، والله لا تجي على بالنا حتى بالحمام. ما تفكرون تبعثون لنا مرسال حتى لو بالغلط؟ مرسال وبالغلط؟ وين احنا، بعصر الجاهلية حتى دزلك برسال برجل حمامه؟ تحج تبعث مرسال لصديقك، لاخوك. باسمك بالقلب لو يروح، ورسمك احلى بشر بعيوني، هاي من دونك صعب لفين، ارد اسيلك هم جاي بدون. كرفي كرفي الخاطر الله وهو لك مشتاق، كرفي إبداعة الله الخاطر الله، لو الله عنده خاطر يمك إني هذا الشوق. انتم مفتوحين؟ لا حجي، احنا فاتحين وليس مفتوحين. في فرق لغوي كبير جدا. اسف اسف، الكاكوان شوية عربي مالهم ضعيف كاك. لا، مش مشكلة عمي. اسف اسف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي. يعني اريد اطلع بالشارع، انا جاي اناشد متابعين الحلوين، مثل هيك ناس تحبني، انا احبكم والله، احبكم والله، اموت عليكم، بس صدقوني يعني ما جاي اقدر اطلع بالشارع. رجاء رجاء اعطوني مجال، عندي تصوير، والله عندي تصوير، عندي تصوير. محمود، جبت لك ثلاث اخبار، واحد اضرب من الثاني. حبيبتك تزوجت، عمك مات، سيارتك احترقت. Okay. شنو شو البرود؟ يعني مثلا اذا هسه لطمت وانتحرت على مود حبيبتي، راح ترجع؟ لا. اذا طلعت على سيارتي هسه واقوم اضرب دقلات من الحزن، سيارتي راح ترجع لي؟ هم لا. زين، يا وجه حفاظات كبار السن، اذا اروح هسه الفاتحة والطم وابكي واوقف في الفاتحة 3 ايام، عمي راح يرجع مثلا للحياه؟ ثلاث مرات لا، هذا الطلاق هو. خلاص، انا ادري بروحي لا اقدم ولا اخر، ليش من التصرفات اللي اذا تصرفتها ما راح يفيد شيء بالتصرفات كلهن؟ اعتقد هي وجهه نظر والله. هسه انت تجيب لي اخبار ما حلوة، اذا طلعتك من حياتي مثلا راح اموت من الجوع؟ اذا طلعت برا حياتي انت؟ انت ايش قصدك؟ قصدي اطلع برا يا فسوة الغزالة وانعل ابوك لابو حتى ايران يا بومة يا اتبسيس. حبيبي، هذا بيش كيلو العنب؟ الف حبيبي. عاد ابوك حبيبي، عادي. عادي يا ابو، شنو؟ هذا العنب السير، خله اجربه اشوفه طيب. لا. شنو هاي؟ هذا التفاح الزين، خله اجربه. كلبت؟ يا حبيبي، هذا التفاح بيش التفاح؟ يابا، بفين؟ عيني، لا ما اريد، فواكهك مو طيبه، وجهك كأنه محجارة شعوب الرجل، ما اريد. حبيبي، تعال اعطيك فواكه ببلاش. اي رب الاجيب جيتك. تعال حبيبي، فواكه راح اعطيك. مصارعه راح مربوك. اكو واحد تعرف على بنيه سورية، فقال لها شو اسمك؟ قالت له يارا ياسين. زين. فقالت له انت شو اسمك؟ قالها يا حاء يا جيم. ما متاكد الولد، احنا ما نظلمه. تشبه جدي، الله يرحمه ويطول بعمره. الله يرحمه ان شاء الله. شنو الله يرحمه؟ شنو يطول بعمره؟ ايش بيك يا معود؟ صدق كذي والله راح تخبلون انتم، ترى ماكو هيك. مني زوجتك شلون صارت؟ والله الحمد لله دكتور، ماشي على العلاج و100%. كل الزين، اهم شيء تمشي على العلاج. هسه صحتها شلونها، مستقره؟ الحمد لله دكتور، ولو مو انت كان هسه بيتي انهجم والله. لا لا، الفضل الله سبحانه وتعالى، المهم تصير زينة وتستقر. إيه دكتور، والله حتى خبرت صديقك ودود، تشكرت منه لان بعد وصلني يمك هو. الحمد لله الحمد لله. هسه هم اعطيك رقم تليفوني حتى نتواصل انا وياك. اي والله دكتور، على والي لان فريت دكاترة العراق كلهم ماكو فايده. تعرف يا سعد، كل واحد وله تشخيصه، ومن الله التوفيق. والله الحمد لله دكتور، يعني انا حتى من رجعت من عندك ثاني يوم الصبح بدا يشتغل العلاج. كل الزين، ممتاز ممتاز، بس انتم كان المفروض تراجعوني خلال هاليومين حتى تستقر حالتها نهائيا. اي والله صح دكتور، بس تعرف التهينا بالفاتحة وحتى الواحد بالليل شلنا له الشادر. يا ستار، ليش منو مات؟ مرتي غير. لحد شلون تقول صارت زينة وحالتها مستقره؟ شنو انطيتها علاج حتى تموت؟ الله راد ياخذ امانته. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. ومن تزوج وحده مواليد 2005 وتتغزل بيها، خلي لايك ومتابعة. تقربي إلي يا حبيبتي لأهمس في إذنيك أجمل الكلمات. كذاب كذاب، تطوط بذاني مو؟ You alright? You okay? You okay? بما انه الحب فاتح نتخلي ادز له رساله. الو حبي، شلونك، شو اخبارك؟ والله الجو بارد يمي، رايد اجي يمك وتدفيني يا عمري انتي. لا يا الكعبة. ها لك سمعتك بردان ورايد تتدفى. يا بس خلي افهمك، والله بالغلط جت الرسالة عليك. لا والله. قاعد عبد الله. طب الكاميرا. اقول لك يابا، نزل هذا الجهاز ايفون 12 برو، كلش حلو، اريد اخذ لي نفسه. شلون سعره ابني؟ يعني يابا 11 ورقه، 12 ورقه، هي شيء ما كثيره. روح لا الطمك سطره اكوم كل سنك بالقاع. يعني بس اريد اعرف شغله، انتم الشباب الخاطر الله ليش من تطب للمول نافخ صدرك وشايل لك خمس تليفون؟ ايش بيه مخبل انت؟ وبعدين بطل هاي السالفة مال ممكن نتعرف ب 2007. التشبيك مريض؟ شو طف الكاميرا؟ هنودي، ليش واحد اذا يحب بنيه ويروح لاهله يريد يخطبها، اهلها ما يعطون هي؟ ليش؟ يا اخي ما يفتهمون. إيه. هي تحبه هو يحبها، يعطوهم اياه، خلي يعيشون حياتهم سعيدة. يعني هسه اذا واحد يجي يقول لك احب اختك، تعطيه اياه؟ يا حبايب، غير ذبح ذبح. والله تحكي انت. شو هم زين ما جيت خطبت. شنو؟ No. أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة التانية مسلمة بالي. كنت اوشوش، صرت ادردش، صرت احب بصوت عالي. ليش اخبي نبض في قلبي وانا حبي راس مالي؟ كنت اوشوش، صرت ادردش. لو ما ناخذ رتب من الله دولة، من الله دولة، من الله. العب يلا هي. عايش من دونك. Girl, I love it when we do it, turn you on. Shorty, tell me if I'm on. شيخ رعد، الارتباط العقائدي شيء والارتباط رب العالمين قام يمشي سرسرية. علي علي علي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. الو، انت ابو الزبالة؟ نعم، تفضل. عندي واحد من جماعتي، ما تجي تاخذ مزبلتكم؟ اعذرنا والله، قبطت من هاي النوعية. هاني اللي تصيرين من حظه حلال، القسم الكشميري عهد العيلة. رجاء عدم التحرش بالحيوانات يا ولد محمد، لا حد يتحارش وياه، رجاء لا حد يتحارش. محمد وخر، عماد عماد وخر. السلام عليكم. عليكم السلام. صرصورة بال 25. اي موجود. ايش قد سعره؟ استغفر الله يا الله. يا معود، ما اريد ايفون X، غالي، اريد ال6. واللي قال لك درب الكلب على القصاب قل لاني القصاب ومردودك لي، واللي قال لك ما راح تشوف مثلي قل له مثل ما جبت راسك اجيب تاج راسك. ما ردنا الطلايب، بس تجي قوة. شربت القهوة مرة وعرضت القهوة. Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up within her castle walls. Now and then she tried to run, and then on a night with the setting sun, she went in the woods away so.